السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا معايا الفيديو ديال اليوم. فيديو جديد ووصفة جديدة، كنتمنى يلقاكم بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا معايا غادي نشارك معكم وصفة اللي اكثر من رائعة، زيت اللي خطير بمعنى الكلمة، واخا ما كنبغيش نقول هذه الكلمة ديال خطير، صراحة خطير كيعطي نتائج اللي زوينة بزاف عن تجربتي الخاصة مع المداومة. صراحة الزيت اللي زوينة بزاف. غادي نحضروا بديل ليزر طبيعي. غادي نحضروه بجوج ديال المكونات. المكون الرئيسي اللي عندنا هنايا، عندنا تارة او نبات السعد او حبة السعد. بهذا المفهوم هذا، يعني عندها جوج ديال الاسماء، تارة او نبات السعد. غادي نحتاجو معها الزيت. هنايا جوج ديال المكونات غادي نحضروا به الزيت طبيعي، او كما قلت لكم بديل الليزر الطبيعي. الناس اللي كيكون عندهم الشعر في الوجه ديالهم، في المنطقة ديال الوجه وحتى المنطقة ديال الذقن والدوفي، فهاد الزيت هذا كيخفف لنا من نمو ظهور الشعر يعني بكثرة. مع المداومة راه ما كيبقاش ينوض داك الشعر بديك الكثافة اللي كان كينوض بها من قبل. يعني مع المداومة كيخفف لينا النمو ديال الشعر. هنا كما تشوفوا معايا عندنا نبات السعد او تارة، كتكون بهذا الشكل هذا. الصورة راه موضحة في الاعلى كيفاش كتكون، فهي صعيبة انكم باش تدقوها في الدار او لا تطحنوها. حتى الخلاط الكهربائي يعني باش تطحنوها فيه ضروري ما انكم تدقوها في المهرز مزيان مزيان. عاد باش تطحنوها ديوها للعشاب او للعطار باش يطحنها لكم. كتكون قاصحة شوية. انتم شوفوا اللون ديالها، يعني فيها بزاف ديال الاشكال ولا الانواع ديال هذا النوع ديال التاره، ولكن النوع اللي مزيان فيها هو هذا اللي اللون ديالو مايل اسود. كما شفتوا معايا هنا راه خديت انا عند العطار تقريبا، عندي هنايا 20 درهم، خديتها وطحنتها عند العطار وجبتها. هنا غادي نحتاجو معاها الزيت. بالنسبه للزيت من بعد غادي نقول لكم النوع ديال الزيت اللي غادي تستعملوا في هاد الوصفه هذه باش غادي نحضروا هاد الزيت هذا. هنا اول حاجه غادي ديروا، غادي تغربلوها. هنا راه ما غربلتهاش، غير طحنتها عند العطار وجبتها هنايا. غادي نغربلها معاكم، فحاولوا الا جبتوها للدار غادي تدقوها في المهراز مزيان مزيان عاد باش طحنوها، لان صعيبه. الشكل ديالها في الداخل دايره تقريبا بحال الخشب. هي راه الشكل ديالها يعني مكوره، ولكن ملي كتجيو تدقوها كتكون قاصحه. هنايا من بعد ما غربلتها مزيان مزيان، انا غادي ناخذ الزيت. هنا غادي نعطيكم العبار بالكاس ديال العنبه. هنا عندي الكاس صغير. الا استعملتوا الكاس ديال العنبه غادي ديروا جوج معالق كبار، يعني يكونوا بومبي، يكونوا عامرين من البودرة ديال نبات السعد أو تارة. هنايا بالنسبة للزيت اللي غادي تستعملوا، تقدروا تستعملوا زيت عباد الشمس أو تستعملوا زيت أرقان للتجميل. حاولوا ما تستعملوش زيت الزيتون لأن كيحفز نمو الشعر، وحنا بغينا ديك المنطقة نخففوا فيها نمو الشعر. هما المكونين بجوج اللي يمكن لهم يعني يعطوكم نتيجة زوينة في هذه الوصفة هذه. فهنايا الناس يعني اللي ما متوفرش عندهم الزيت ديال ارغان للتجميل، مع انه كيعطي نتيجه اللي زوينه بزاف، تقدروا تعوضوه بزيت نباتي. من الاحسن يكون زيت عباد الشمس ومباشره تستعملوه. هنا العبار كما شفتوا معايا راني خديت الكاس الصغير، يعني النص، مثلا نص كاس ديال العنبه غادي تستعملوا معاه معلقه كبيره. الا استعملتوا كاس ديال العنبه غادي ديروا جوج معالق كبار يكونوا عامرين. هنا من بعد كتخلطوا دوك المكونات، وضروري انكم تخلطوا ديك التاره مزيان مزيان في الزيت ديالنا. نتوما تشوفوا حتى اللون ديالها كيتبدل، يعني كيولي اللون ديالها غامق كما شفتوا معايا بهذا الشكل هذا. ضروري انكم تحركوها مزيان مزيان عاد باش غادي ديروا تسدوها في القرعه، او قرعه ديال الزاج. ضروري تكون قرعه ديال الزاج، وغادي تحتفظوا بها لمده تقريبا ديال 40 يوم، بحال الطريقه اللي حضرت معكم بها الزيت ديال الحلبه. انا غادي تغطيوها وغادي تخليوها تقريبا كما قلت لكم مده ديال 40 يوم في بلاصه اللي كتكون مظلمه يعني. او كتاخذوا هاد القرعه هادي وكتغلفوها بشي حاجه، يعني باش ما يدخلش ليها الاشعه ديال الضوء، باش ما تفسدش لينا ديك الزيت ديالنا. كما شفتوا معايا غادي ندير ليها انايا البابي الومنيوم باش ما يدخلش ليها الضوء، لان غادي نخليها غير في شي بلاصه عندي في المطبخ. ضروري انكم مره تحركوها، يعني ما تخلطوش هاد الزيت هذا وتغطيوه وتخليوه في شي بلاصه
لأن غادي يهبط لكم ديك العشبة ديال التارة غادي تهبط لكم لتحت، وغادي يطلع لكم الزيت الفوق، يعني ما غاديش تستافدوا من الزيت ديال نبات السعد. ضروري أنكم ديروا هاد العملية هادي كما شفتوا معايا، غادي ديروه في شي بلاصة عندكم في الكوزينة. مرة كتاخدوا ديك القرعة وكتحركوها مزيان مزيان وكتقلبوها، يعني مرة كديروها على الوجه ديالها، مرة كتعاودوا تقلبوها، وانتم كل مرة كتقضيو شغالكم كتفكروها كتحركوها مزيان مزيان باش ديك الزيت تحرك لينا مع ديك العشبة ديال التارة وتطلق لينا كاع دوك المواد اللي فيها. صدقوني زيت اللي زوينه بزاف، كتعطي نتيجه واعره عن تجربه. فكما كتعرفوا الوصفه الطبيعيه كتعطي يعني كتعطي نتيجه، ولكن كتبغي المداومه، كتبغي شويه الخاطر. فالناس اللي كيكون عندهم مشكل ديال الشعر يعني في اي منطقه عندهم في الجسم ديالهم، خصوصا المنطقه ديال الوجه والمنطقه ديال الذقن والدوفي يعني المسطاش، فهذه طريقه اللي زوينه بزاف. اول حاجه بالنسبه للناس اللي كيحيدوا الشعر، يعني سواء كيحيدوه بهذا الموس هذا ديال الفلامينغو، او كيحيدوه بالخيط، او كيديروا ليه لاسير. شخصيا انا كنحيدو بهذا الموس ديال الحلاقه هذا. باش كنحيدو كنت كندير الخيط، من بعد وليت كنستعمل هذا الموس هذا. كديروا لالويفيرا على الوجه ديالكم وعلى الذقن وعلى البلاصه اللي بغيتو تحيدوا فيها الشعر في الوجه ديالكم، من بعد كتبداو تستعملوه بهذه الطريقه هذه. هنا نتوما غادي نوريكم الطريقه مباشره كيفاش غادي تحيدوا، يعني كيفاش تستعملوا هذا الزيت من بعد ما تحيدوا الشعر من الوجه ديالكم. يعني مباشره كدهنوا الوجه ديالكم بالالوفيرا، كتحيدوا الشعر بهذه الطريقه هذه. من بعد ملي كتحيدوا الشعر كتغسلوا الوجه ديالكم مباشره، كتهزوا داك الزيت اللي حضرنا ديال نبات السد، وكتبداو دهنوا به ديك المنطقه اللي حيدتوا منها الشعر، يعني المنطقه اللي بغيتوا ينقص لكم فيها النمو ديال الشعر. كتاخذوا داك الزيت كتخلطوه مزيان مزيان بهذه الطريقه، وكتبداو تطبقوه على البلاصه، يعني البلاصه ديال الوجه ديالكم اولا الدوفي اولا الذقن بهذه الطريقه هذه. ضروري ما تطبقوه بهذا الشكل هذا وتبداو ديروه بحركات دائريه، يعني ما تديروش داك الزيت تحطوه وتخليوه. ضروري ما انكم تبداو تمصيوه مزيان مزيان باش تشربوا البشره ديالكم تقريبا لمده ديال 5 حتى ل 10 ديال الدقائق. وحاولوا يعني النهار اللي كتكونوا حيدتوا فيه الشعر مثلا من الوجه ديالكم اولا الذقن اولا الدوفي، ضروري ما انكم ديروا هذا الزيت تقريبا 2 حتى 3 ديال المرات في النهار، يعني داك النهار اللي كتكونوا حيدتوا فيه الشعر، باش يعطيكم نتائج اللي زوينه بزاف. وهكا مع المداومه يعني ديك البلاصه كيقلل فيها النمو ديال الشعر، وما كيبقاش ينوض لكم فيها الشعر يعني بديك الكثافه اللي كان كينوض فيها. صدقوني كيعطي نتائج اللي زوينه بزاف. وبالنسبه لهذا الزيت تقدروا كذلك انكم تباتوا به، ديروه في الليل، ديروه بحركات دائريه مساج وتباتوا به، يعني غير ديروا شي حاجه على الفرش ديالكم باش ما يتوسخ. في حاله انكم بغيتوا تخرجوا برا ضروري ما تغسلوا الوجه ديالكم وديروا الواقي ديال الشمس. فكنتمنى الوصفاتنا الاعجاب ديالكم تجربوها وترجعوا من بعد شهر تكتبوا لي في التعاليق كيف جاتكم. شكرا لكم دائما على كل الدعم، مع السلامه.